السلام عليكم يغن غلغاتكم تقاتلت مدب زي بإلشادة أبوستليك ميشن زت حلالف نياو قال مدبيو لو مدما نتي أونجيل لوكاس معرف إسران أربعة كاب قصر حادث ساب قصر عسرته زلوخ في الصحف بمنباب نتهياو بزبل RST نايلومي ملأختنا كن رئينا الميقنا نامنا قويتنا مدحنا يسوس كريستوس نايتنساء بعال قعب سلام أبصحكم رعس بعال تنساء نقول لغاتكم يقبر لكم أبتغفل الصحف كم زبل نايقزي أبهير قال إنا ننبب وانجيل لوكاس نعرف إسران أربعة كاب قصر حادي كساب قصري عسرته بتقدامي تمعالت صومن اتزدالو او شتو حيزن قالوت من مساعتاتن أنجين نابت مقابر مزا اتئمن خاء كابت مقابر تقلبيتو رخبو أبو أتين كأسقا قويتانا يسوس أي رخبان كون دما بزعبازي كقرما خلوا انه برقرق الزبل كداون تقودنو كلت سبعي أبك أدمي إن دو بولو فريحن قصن نام مدري مسألنا عن الساتم نمنتاي كنتي هياو أما أقل موتات تدليو اللخن نسس تنسيو أبزيلن نتي أبجليلا كله ودست أبير حات أنكو هابن كسكالن بسالسيت معالتي كتنس بجديو إلو زنجركن ذكروا بلون نتزربوا كأ ذكروا كابت مقابر تمليسن دما إذا قلنا نتم عصرتو حدا نتم قالوا أت كل من نجورهم إتن إذن هواريات زنجرا دما مريم بعلت مجدلا يوحنا مريم أدياقوب مسأتاتنون قالوا أت أنستي إيان أبزي لوكاس بزعبا نايغويتانان مدحانينان يسوس كريستوس تنسائي كنغرنا خلو كمي كم زنبرت قنثات بتقدامي تمعالتي صومون اتزدالو وشتو حيزن اتن أنستي نابت مقابر كم زقدامو أبت مقابر زوغوانفن قنثات دمائيو زرزيرو صحيف النازلو لوكاس قويتا قابز موت درو سلسة معالتي سلسة قبري أنجين بتصال سيتي معالتي زدالو وشتو حيزن نيسوس كريستوس ريسان خلاخيائين نابت مقابر كيدا أبت مقابر مسبس حاجم زي تصبيقو حدا نجر الرقيبة قدم قدادم اتو قويتا يسوس كريستوس تقبيرو لزنبري مقابر كم بعت عينات سلازخوني مأتو نيرو يا ابت مأتو دما علي امني تعاطي نيرو اتي امني تقلبيتو صنيحوا ازي عبز خونه لك كم عصو زمسل امنيو نتبعت زعصو تقلبيتو صنيحوا قاد ابت خالق صحف كنرئن كلنا اتن انستي نتامنسي من كقلبت النا بلاين نابت مقابر كيدا نمنتاي اتامني عزيو نتبعت زعصو امني عزي عبي سلازي نبر سلازي از امني زي تقلبيتو رخيبنو سلازي زي كابتت بيتن وصاي حدا كالاي دما نابت مقابر اتين زبل زلو كم بعت عينت سلازخونه ايو نابت مقابر اتين سجا قويتانا يسوس أي رخبة واو سلازم نتي ميتي إزوال أو رئيس أدما شتوق أو إيلن كم ساعات أيهود زغدا زلوا أبتي مقابر هيت أنحنن رئيس أو أي رخبون سجو أي رخبون سلازم بزنجر إزي تجريما إننا تجرما كلها نايزان عن السقونات رأيوه قدم قرادم امني تقلبيت صنيحوا لا عقمن زخونه امني من كقمت لنا الى دشقلالو زنبر امني عبت مقابر بامنه سق الى المسبصعه تقمت الى صنيحوا كبر نغزي ابهير واو لا عقمنا زخونه نغرات من كلعلو ان بلوكو مفتح له
بإمنت كنقعز لنا أتن أنستسي كاب عقمنا نلعلي إلينا بجزء كوفاي بلا شتو أبدا ونحيزن نبت مقابر كيدنين ولا كاب عقمنا نلعلي أبت مقابر كم زلو نتأمن زقمت للن سبون تزيل لي جن أو مسبس عارفة قمت يلصنح هيوتنا إمنت قعزي بإمنت بس حكم ونجري تلوي تصنع إذا ترى يكون أبتي مقابر أثير سجاو بيتنا يسوع كريستوس وين أيرخوا سيزا كاب حادة أمرات نب حادة أمرات كاب حادة مجرم نب حادة مجرمين زقوا عزاز الله بو يتود أن ثنجر برغرق زبل كده وانتي اتقنوا كل التسبعي أبكر بإن دويلو حادة طعم بالسرعة أبسيرهم حادة طعم زينة نايتن سائي زينة أبسيرهم من نساتهم دما كم زيلهم فريحين جزءنا مدري مسدنا نساتهم سلام انتاي نتهياو أما أكل موتات تدليقو عليك نما نتهياو نتمت عصميعو قحوزو زيك علي حيلو موت سيرو زتسئ قويتا يسوس نسو هياويو تسئيو نمت سعيرو وإيو ميتو يترفن سفر بطو حجي عم عابر عيكونا نزلو حجي هياو ينسو إلوم نتهياو نمنتاي أما أكل موتات تدليو الله واو إذا زقرم عينت ناي سماي بسرات دماءتن أنستي كسمع خلوا نرئي نسوس تنسيئيو عبزيلا إلوم ها شمك زي عبهير الصبارك يقول قويتا يسوس كريستوس ميتو أي طرف قويتا يسوس كريستوس نحيلو ما تسعيرو تسعير ناي يسوس كريستوس سنسائي ناي كريستنانا عودي كلهم مرحتي ناي استفال علي امنتات أب حدا أوان نيرهم ميتهم تقبيرهم كساب حجة أما قابرهم زلو زتسعي ولا حدا قايل قويتا يسوس كريستوس اتجمع امنتنا دم دامي أنقن موت عطني او قحزوس لزيك علي بسالسيت معلتي كموت تسي مقابرو بارئي سبو عين خبان توم ناي السماي ملعوت مصيوم كبسروان كلو دما نسوس تمسي عبزيل مسموتات عيتدليو تسي يسوس كريستوس انت زي تس امنتنا كنتم مخوننير انت خونا جن يسوس كريستوس ما انت حاتياتنا كفل زقبقو مسوعة حاتيات كفيلو تساقيلو ميتو بسالسيت معلت دما حيلو موت سعيرو تسي كبرنك زيابهير يقول نسس تسيئيو عبزيل يمي لمن كم زيد ما يبل قصر شوعات غنم بوم كلنا شدشن شوعات المحارة إزولو نسو تنسي عبزيل لنتعب قليلا خلا وابدسا عب إيد حات عنك وهابن كسك ألن بسال سيت معالت غتسن بقدي إيو زناقركن زكرو أبلون صحوفات أذكرهم بيوت كله أمنا يمدري أقل قلتن زمنون ودسب عبيد حات عن كم زوحاب كم زسكال كم زموت كم زقبر بسال سيت معالتون كم زتنسئ إيلو زناقركن زكرو إيلو صحوفات كذكرون جميرهم كبرنا جزياء بهير يخون نتزاربوا خا ذكروا يبن قلت يسوع كريستوس أم مدري زمهران تمرتي نتزاربوا ذكرنا سلذي صحفي عبه وتتفتي صحف كم زسكال نجرنا تسقيلو كم زموت نجرنا ميتو كم زقبر نجرنا تقبيرو كم زتس نجرنا تصعف تسيو كله اتزتبح على اللو نجر بمسرة اتصعف تفتصمي
يوم زبلون زلو ثم العقتي نسندما كم أخوينو رخيبونو كابت مقابر تمليسن دما از كله نتم عصرت وحدن نتم قالوا اوت كله من نغورو يبل بالسرعه حيزن تمليسن يسوس تسيو ام مقابر يلن كمتم صحفات زبلو نسو من تعطياتنا تسقيليو ميتي تقبيريو بسالسيت معلت دما نحنا شطو عيزنا ريسو غلك بقان تغنى تسيو سنحنا ملعق تدما سلام انتاينت هي وما أخل موتات تدليو علىكن نسس تسيو عبزي يلن إلهم بالسرات عبسيرو منائم إلن نتم دك مزامرتو ازت بالسرات نايتن سائي بالسرات كنو قرؤون كله عنر يسوس كريستوس بموتن بتن سائيون نحيل سألمات سعره نحيل الديابلو سعره نحيل قانن تسعره نحاتيات سعره نحق سعره نمرقب سعره نهوناني سعره أما سكال زي تسعر العيل سلازي بموتن بتن سائيون نخلو زت أبا عنان زواج عنان زنبري بإيد تسعفت عفت عدا أما سكال شنكرو كما أخلنا أرحقوي إذا حتياتنا كله تقفيلي صدق قلبي سنة مدحان دما هيبنا ود أملاخ زلوسي هيوت علو ود أملاخ زلو هيوت علو بوز أمن أي حفرني ويبلنا أنا يجزي أبهير كان سلسل تنسأنا يقولنا يسوس كريستوس نابانا هيوت حزي مسيو مدحان حزي مسيو سلام حزي مسيو حرنة حزي مسيو من نقاف حزي مسيو برهان حزي مسيو تنسايو ناي عوتنا مستيرو تنسايو ناي مدحنا مستيرو تنسايو ناي برختنا مستير ايو سلازينا بتنساي بويتانا يسوس كريستوس كنحقوس بحقبلنا بقدمان املاح كنمسغنو زغبانا بقطتا مسمدحنا متحاس سلازلو كبر نغزي ابهير يكون اب قدماي قرنطوس معرف 15 قدماي قرنطوس معرف 15 كاب قصري حاده جميرنا كساب قصري شمون تزلو كنمببو إنا كمزيب أهواتي نخونتو أمينكم انت زيكونكم كمت أنا السبب كلكم غيركم حيسكم ما انت عليهم إذن سبب كلكم ان اتقبلكم ون عاوز أنيعهم زلهم بقوون اتدحنوا الوانجيل افلتقكم علىكم اتدحنوا الوانجيل افلتقكم علىكم نسب زدحن وانجيل از وانجيل ازي اتدحنوا له وانجيل افلتقكم علىكم وانجيل نسب نامدحان يمس إذا أنا اتقبلكم قدم خلو نجيركم انت يتقبلوا اتحواريا كمتي اتم صحفات زبلوا اوكي صحفات انت ام زبلوا ابي يسوس كريستوس صحفي تفصيم لنا كمتم اتم صحفات زبلوا ابلالو صحفات انت ام زبلوا صحفات زبلوا كريستوس ما انت حاتياتنا موتي واو شو ميبارك صحفات زبلوا كريستوس ما انت حاتياتنا موتي كريستوس ام مسقل زمته ما انت يكون ما انت جزع رأس يكون بناتو بدل بناتو عبس يكون ما انت انا يميتو ما انت يميتو ما انت يميتو ما انت يميتو نحن كن قفله زقبعنا ناي حاتيات وعدايو كفيل لنا عدانا يخفيل لنا عدا حاتيات عدا مرقب ايو كفيل اب كندانا ينير تقداي اب كندو يكون عبسانا حاتياتنا صيريو تسقيلو سلازي توم صحفات انت امزبلو كريستوس ما انت حاتياتنا موتي ني حاتياتنا واقع خفل إليو ميتو اتن حنا بقزع رسنا خن كفلو زي نخيل ني حاتيات عدا نفس وكف ود عدام بقزع رسو خفلو زي كيل ني حاتيات عدا نيرو زقابر انت دبرسي بقزع رسو خفلو زي كيل ني حاتيات عدا نيرو
ولا نزل علم انت تعري كوخوفلو زي كفل زي ودع ني حاتيات عدانيرو كريستوس نانت حاتياتنا ام مسكل موثي عدانا نانتي كخفل ما يتطرايكم كنتم اتم صحفات زبلو تقابيرو ايو سلازي انتنا نستين ام مقابرو خيده تقابيرو ايو تقابيرو طراي غير ايكون كمتي اتم صحفات زبلو بسالسيت معالتي تمسي ام مقابر ايترفن كمتم تم صحفات زبلو بسالسيت معالتي تسي سلازي يسوع كريستوس كم سكل صحفات تزاريبهم كلهم صحفات بزعبه عند زاربا يسوع كلهم صحفات بزعبه عند زاربا سلازي تدخلوا ناي بلي كيدان صحف بزعبه كريستوس يزارب نيو بزعبه سقلوته تزاريبو يسوع تسقيل بزعبه موتو تزاريبو يسوع ميتو بزعبه مقبارو تزاريبو يسوع تقبير بزعبه تنسعيو تزاريبو يسوع بسالسيت معالتي تسيئو ترايكون كم زتنسئ ناي عيني مسخاخر ريئهم مئهم نسو ما تسعيرو خمس تسأسي ناي عيني مسخاخر ريئهم مئهم نيكيفا دحارون نتم عسرتو كلتة ترائيب ببقوانن ببقزيهم نسو هياو كم زخوني كم موتان كم ستسئ دهرتن سايو نربع معالتي نزتفالا ليو دق مزامورتو ببقوانن ببقزيهم ترائيون نربع معالتي زاكل دهرتن سايو نسو كموت كم ستسئ ني عين مسخاكر ريئهم مئهم سازيني كيفا مالتني بيتروس نتم عسرتو كلتة دما انتاي كوينو ترائيو دحريو زبازعو كابعاتاتهم كسعلوم زلو جلياتهم قنا دقيسهم زلو كاب 500 زبازعو احوات بحنسا ترائي سلازو بيتا يسوس كريستوس نمسعيرو 5 ساعه نلعلي 500 ني عين مسخاخر ترائيو سلازي يسوس كريستوس كم ساسي لعل 500 ني عين مسخاخر ريهم بتدغاغما بستفلالي وانا بستفلالي غيزي نسياو كم زغونه لعل 500 ني عين مسخاخر ريهم تنسايوسي رجز انت زلو ايوه كندز عكل مسخاخر ني عين مسخاخر تنسايو ريهم لعل 500 مسخاخر الله يسوع كريستوس كم زتنسئ كموت بعينهم زرعيو رقص يبال نا يسوع كريستوس تنسئ رقصيو ميتو اي ترفن سلازي مدحنا ملو كوينو داريون يعقوب داري عن كلهم حواريات تراي يعقوب زبل زلو بسغا نغويتا يسوع كريستوس حويو دحرت نسائي ترايو سلازي يعقوب دحرت نسائي امينو دحر كلاتهم دحريو نخلاتهم حواريات تراي مسبله دحر كلاتهم دما نعي قلا نزمسل تراي بزعبا جزارو سب اولس كزارب كله دحر كلاتهم دما نعي قلا اسيو دقيق نشتي نزمسل دما ترايم سلاز على بقيدا يون يسوس كموتان كمزتسع مسكريه ايزبل زلو كبر نغزي ابهير يقول حيل موت اصنيعو قعوزو سلازي كعلي انديرو كيفا بمعلت 50 نتوم زتعكو سبات قال ونجل كبسرم كله نتنسقاتكم زسقلكم مو يسوع كريستوس املاح معسر موت فتحو 5 تصو لومي بزلا بيت اسرائيل تفلتي موت اصنيعو كحوزو سلازي كعلي نخالوت موت اصنيع حزون زي نزي نعود موت اصنيعو كحوزو سلازي كعلي املاح معسر موت فتحو اتسيوي هاللويا
ኢየሱስ ክርስቶስ ተስኢ ማለት ድማ መድሓና ተፈጺሚ ማለት መድሓና ተፈጺሚ ስለዚ ምእንቲ ኃጢአትና ሞተ ምእንቲ ጽድቅና ከአተስኢ ስለዚ بسقلتهم بموتهم بتنسعيون عدا حاتيات تخفيلي عدا مرقم تخفيلي عدا حقي تخفيلي يسوس عم مسكال زي سعروس على ايل يسوس عم مسكال نديابلو سعروه نحاتيات سعروه نحق سعروه نمرقم سعروه نقص كل الناس سعروه عم مسكال زي تسعرت على اي يلا بموتن بتنسعيون نحيل موت سعروه سلازينا نحنا حارا خوين ودي حارا زوز أوسي نسو وزو حاراي حارا مأنتان كنكون دماء كريستوس حرنا توسينا كابناي ديابلوس ما أسرتي ناس أجرنا بموتون بتمسايو ودي أملاك زلو هي وثالو تمساي ترجم زهلو بثم أنت كازمتن زتقبرن زتسأن أمينتا نايزل علم هيوت مسرخبك تنسأي ترجم زلو تنسأي سؤال حدا بعلاكم تنسأي نايبل نايمستن بعلاكم تنسأي حدا حيمانة أو بعل أيكون تنسأي مس كلهم دك عدام مس مدحانهم متحازلو حتى من مرجمون زتقفلو جزين ساعة معلتني بقو أمينهم دما كاب سلمات نابرهان كاموت ناب هيوت كامرقب نابرقب زساقورلو عواج زتأوجلو معلتن جيزين ايو سلازي لمون تنسائي اب هيوتنا مولو تخول ترجم تنسائي اب هيوتنا كفصم اندحر كوينو نتم انتانا زمتن زتسأن اب يمان كبر املاح دما حجي تقميطو زلو دحر دما نياوان نموتان كفرد إلو اندقنا زملس ود املاح يسوس كريستوس كم بحت مدحانينا نقويتانا نجيرنا عبلبنا اندحر انجيسنايون تقبلنايون ترقم تنساء اب هيوتنا كم تم صحفات زبلو ملء بملء كفتص اتم كم زجيرنا نقويتا يسوس كريستوس اب هيوتنا زتقبلنايون زنقسنايون دما بناي تنساء عوت نأملاك كنا مسجونو نأملاك كبر خنبو يجبأنا ينمنتاي واجهات أثناء مرجمنا تخفيلوسي صدق إذا بسنا له معلتي سلزقوني كبر نجزي أبهير يكون كنسلينا لومي إزيك على إزي نسمع زلنا حسابات من هالباش المجمرة جزي إزق على إزي نسمع عندها لنا أنا حدش بالسرات نايوت بالسرات نايزل علم بالسرات ينقرنا اتدحنوا له قال ونجيل افلطكم عليكم اتدحنوا له قال ونجيل سلاذ السب بنا يسوس كريستوس موتن تنسائن امين نايزل عالم هيوت زرك يسوس كريستوس من تحتاتك كم تسقله كم زمته بسالسيت معته دما كم استسئ بالبخ امينك بافكار ما يسوس كريستوس غويتا مخان اندحر مسكيبك خدحني قايزبل نايزي ابير قال سلازي بلبنا ازي أمينا بأفنا نحر أوجنايو لو من عقمون مدحان خونه لكمي كبر نجزي أبيريكم thank you لو نمسجنا كلنا لومي قال كان بيوتنا سلزم اسأل له إذا قال إزي أبزوج حزب بله كله نزل سمعوا مدحان خونه له بشم يسوع كريستوس مدحان نزل يوم مدحان فوس نزل يوم فوسي مسجار نزل يوم مسجار تنسعي نزل يوم تنسعي عوت نزل يوم عوت مفتح نزل يوم مفتح خونه له يسأل له بزا معلت تنسعي نعنا زقبر كايو زبل عابي واقع زغفل كالنا زبل حاسيبنا نمسقنا كالنا من تحاتياتنا سلة سقلك من تحاتياتنا سلة زمتك من تصدقنا سلة تسعخة سلة زفاسة كبور دم سلة عمسكال زفاسة كبور دم نمسقنا كالنا قنشل فاسيقانا تسوي إمو تبحيلو كم تسحفي كريستوس نسخة قنشل فاسيقانا سلة زخونك نسخة أب كندان حليفك دم كافسيسكا هيوت سلزحاب كان حاتياتنا أبسانا متحلفنا بدلنا بتعمس كالز فساسة دمكا سلزة حاسمي
ስለዚ ጸረ ስለዚ ቀደስካና ጽድቂ ስለዘልበስካና ነመስግነካለና ኩሉ ክብሪ ምስጋና ዕብየት ውዳሴ አምልኮ ነቲ ዝተሓርደ ገንሸል ይኹን በኢየሱስ ክርስቶስ ያው ስም አሜን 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 ክብር ንጎይታ ይኹን ናይሎም መልእክትና ኣብዚ ክንውዲኢና ዓደ መተንባህታ ኣለኒ ንዑ ምስ ነገርኩኹም ክንውዲኢና ከም ዝፍለጥ ኣብ ኤልሻዳይ ባይብል ትሬኒንግ ሰንተር ናይ ሓደ ዓመት ናይ ሰርቲፊኬት ናይ መጽሓፍ ቅዱስ ትምህርቲ ንምህር ኣለና ድሮ 4 ዙርያታት ምሂርና ኣለና ኣብዚ 4 ዙርያታት ለዕሊ 1000 ተማሃሮ ምሂርና ኣለና ካብ ኣፍሪቃ ካብ ኣውሮፓ ካብ ኣውስትራልያ ካብ ኣሜሪካን ካናዳን እስያን ተፈላለዩ ክፍለ ዓለም ብዙሓት ተማሃሮ ይምሃሩ ኣለዉ እጂ ድማ ሓሙሻይ ዙርያ 10 ተማሃሮ ንቀዳማይ ዓመት ዝምሃሩ ምዝገባ ጀሚርና ኣለና ኣብ ዓመት ሓደ ግዜ ኢና ንምዝግብ ስለዚ ናይ ምዝገባ እዋን ስለ ዝኾነ ኣብዚ እዋን እዚ ተማሃሮ 10 ተማሃሮ ምዝገቡ ዝኽእሉ ኣብዚ ትምህርቲ እዚ ዓሚቕ ዝኾነ ናይ መጽሓፍ ቅዱስ ፍልጠትን ብርሃንን ክትመሃሩ ኣብዚ ተግባራዊ ናይ መጽሓፍ ቅዱስ ቤት ትምህርቲ መጽኢኹም ንህይወትኩም ንኣገልግሎትኩም ንዘመንኩም ንመዓልታትኩም ዝኸውን ናይ እግዚኣብሔር ህያው ቃል ክትመሃሩ ብጣዕሚ ዘተባብዓኩም ትዕስቶት ትምህርቲ ንእምሮኩም ዝሕድስ ንመንፈስኩም ዘብርትዕ ህይወትኩም ዝልውጥ ተግባራዊ ዝኾነ ናይ መጽሓፍ ቅዱስ ትምህርቲ ኢና ንምህር ስለዚ ብዙሓት ተምሃሮ ህይወቶም መጽኡ ተለዊጡሉ ብዙሓት መስኪሮም እዮም ብዙሓት ድማ በርቲዖም እዮም ብዙሓት ድማ ተሓዲሶም እዮም ንስኻትኩም ድማ እዚ በረከት እዚ ክትካፈሉ ሎሚ ትዕደሙ ኣለኹም ኣብ ሰሙን ሓደ ግዜ ብላይፍ ኣብ ዙም ኢና ዝምህር ስለዚ ሰዓታት ናይ ትምህርቲ ድማ ንኩሉ ዝጥዕሚ እንቶም ኣብ ኣፍሪካ ኣውሮፓ ማእከላይ ምብራቕ ዘለኹም ብናትኩም ታይም ዞን እዩ ነቶም ኣብ ኣሜሪካን ካናዳን ኣውስትራልያን እትቕመጡ ድማ ብናትኩም ታይም ዞን ኢና ንምህር ስለዚ እቲ መመዝገቢ ሊንኪ ኣብዚ ናይ ዩቱብ ኮመንት ሴክሽን ኣብኡ ከነቐምጠልኩም ኢና ነቲ ሊንክ ተጠዊቅኩም ሞ ናብ ናትና ዌብሳይት ክወስደኩም እዩ ናብ ኤልሻዳይ ኣፖስቶሊክ ሚሽን ዳትካም ክወስደኩም እዩ ኣብኡ ኣትኹም ኢኹም ኣብቲ ዌብሳይትና ትምዝገቡ ልክዕ ነቲ ሊንክ ምስ ጠወቅኩም ሞ እዚ ፔጅ እዚ ናይ ዌብሳይትና ፔጅ ክመጽእ እዩ ኣብዚ ናይ ዌብሳይትና ፔጅ ምስ መጽአ ሳይን ኣፕ ዝብል ኣሎ ነቲ ሳይን ኣፕ ዝብል ንዑ ምስ ጠወቅኩም ሞ ሓንቲ ፎርም ትመጽእ ኣላ እታ ፎርም ምስ መጽት ድማ ንዓኣ ሽምኩም ኣድራሻኹም ይእትኹም ሽምኩም እዚኣ ከም ዝኣመሰለት ፎርም ትመጽኣኩም እያ ሽምኩምን ኣድራሻኹምን ይእትኹም ሳሚት ምስ ገበርኩማ ከም ተመዝገብኩም ክነግረኩም እዩ ሽዑ በቲ ናይ ወሳብ ቁፅር ቴሌፎን ተመዝገቡ እሞ በቲ ናይ ወሳብ ቁፅር ቴሌፎንኩም ድማ ናትና ስታፍ ካብዚ ካብ ኣሜሪካ ዘሎ ኦፊስና ደው ኢሎም ብዛዕባ እቲ ቤት ትምህርቲ ሙሉእ ሓበሬታ ክብኹም እዮም ሕቶ ተሊኩም ድማ ንዓኣቶም ክትሓትዎም ትኽእሉ ኢኹም ንሕቶታትኩም ድማ ክምልሱልኩም እዮም ብዝተረፈ ብካልእ መገዲ ድማ ብቐጥታ ደው ኢልኩም ክትምዝገቡ ትደልዩ ናብዚ ናይ ኣሜሪካ ኦፊስና ካብቲ ዘለኹም ቦታ ናይ ኣሜሪካ መእተው ጌርኩም 310-844-4780 ደው ኢልኩም ክትምዝገቡ ወይ ሓበሬታ ክትቅበሉ ትኽእሉ ኢኹም ካብቲ ዘለኹም ቦታ ናይ ኣሜሪካ መእተው ጌርኩም 310-844-4780 ደው ኢልኩም ብወሳብ ሓበሬታ ሙሉእ ሓበሬታ ክትቅበሉ ትኽእሉ ኢኹም ስለዚ ጎይታ ብዝሕ ይባርክኩም እዚ መልእኽቲ ክበፅሕ ሸር ንግበሮ በዚ ናይ ሰንበት ፕሮግራም ትባረኹ ተለኹም ላይክ ግበሩ ዩቱብ መመሊስ ከሪኦ ሳብስክራይብ ዘይገበርና ሳብስክራይብ ጌርና ነዚ ናይ ወንጌል ቻናል ንዕብዮ እግዚኣብሔር ኣብዝሕ ይባርክኩም ብሩኻት እዩ